هذا هو البريوش اللي راح ديري به حاله في هذا رمضان للسحور، يجي خفيف كي القطن وبزاف بزاف بنين. نجيب الحليب اللي يكون دافي، نضيف عليه السكر، الخميره تاع الكسرة وزوج كيسان تاع الفرينة، نخلطهم بال fouet. من بعد نميكسيهم شوية ونغطيهم ونخليهم يريحوا نص ساعة. من بعد نضيف البيض وعندي الزيت، مبشور الليمون، la vanille والملح. نخلطهم مليح ب spatule ونبدا نضيف في الفرينة. نضيف الكاس الاول مع الخميره تاع الكاطو، الكاس الثاني والكاس الثالث، نخلطهم مليح، نعجنهم حوالي 5 دقائق هكذاك. من بعد نغطيهم ونخليهم يخمروا 10 دقائق. من بعد ندهن يديا مليح بالزبده ونشكل الكويرات تاوعي، نحطهم في بلاطو يكون مفرش بورق الطهي، نغطيهم ونخليهم يخمروا ساعة كاملة في مكان يكون دافي. نزيد نشكل الشكل الثاني، نحطهم يخمروا ونولي للكريمه. عندي الحليب تاعي نحطو يغلي فوق النار، ومن بعد نجيب السكر مع نشا، la vanille، صفار البيض مع شوية الحليب، نخلطهم مليح بال fouet. من بعد نضيف لهم هذاك الحليب بعد ما غليته، نخلطهم مليح كيف كيف ونعاود نرجعهم فوق النار مع التحريك المستمر حتى تعقد لي الكريمة. نضيف لها الزبدة والسر تاع البنه اللي هو شوكولا من عند شوكاس. نخليها تبرد ونولي البريوش تاعي بعد ما خمر لي مليح، ندهنو مليح من الفوق، نديرلو شوية تاع اللوز effilé اذا كان كاين، ونحطهم يطيبوا في four سخون من قبل على 200 درجه حتى يديو لي هذا التحميره المليحه. من بعد تحشيهم بهذيك الكريمة تاعي بعد ما بردت، وشوفوا النتيجة قدامكم.